السلام عليكم ورحمة الله البنات، نتمنى تكونوا يا ربي كاملين بخير وعلى خير. المشاهدين ديالي كاملين مرحبا بكم معايا. غادي نقدم معكم اليوم هاد الحلوى هادي، الحلوى ديال زمان، الحلوى ديال الخليط، كتجي غزاله بزاف، نتمنى تجربوها وتعجبكم. المهم البنات عامره بالفوائد، غزاله بزاف. هانتوما كيما كتشوفوا عندي هنايا زلفه ديال الكركاع، عندي زلفه معمرش ديال السمسم اولا الزنجلان، عندي كاس ديال اللوز محمر. المهم البنات الزنجلان واللوز والكركاع دوزتهم في المقله كاملين بيهم، حمرتهم شويه. عندي زلفه ديال الكاس عفوا ديال الزبيب، والكاس ديال اللوز، كاس معمرش ديال سنيده، كاس ديال الزيت خماره وغاني. عندي واحد الزبده ديال 250 غرام، انا هنا كنحاول نوري لكم الوزن ديالها، المهم باين شويه. 250 غرام ديال الزبده، الماء ديال الزهر، الملعقه ديال القرفه، وعندي هنايا 250 غرام ديال الكاوكاو البلدي اولا الفول السوداني، كل واحد كيفاش كيسميه. هنا كنت بديت كنهرمش فيه في الهاشوار، هنا كنت كما قلت لكم بديت كنهرمش فيه في الهاشوار ديالي، وقلت علاش لا ما نصورش معكم حتى الطريقه كيفاش كنهرمشو. يعني الا كان عندكم على تيسا يمكن لكم غير تهرمشوه غير ممدلك. المهم من الاحسن يعني المهراز ولا المدلك هيدا ولا الهشوار بحال هيدا، هي الطريقه يعني واضحه. هنا البنات من بعد ما طحنتهم كاملين، هانتوما كيما كتشوفوا مهربشين. الزبيب والزنجلان خليتهم مكمولين، يعني ما الزنجلان البنات حمرته شويه في المقله، والزبيب الا كان كبير ديك الزبيب ديال الزبيب الرومي غتقطعوه يعني على زوج هيدا بالسكين، والا كان عفوا الزبيب يعني بلدي كيكون ستيتو، يعني خليوه مكمول، انا خليته مكمول. يعني هذا الزبيب بلدي. هنا البنات الملعقه ديال القرفه وثلاثه المعالق ديال الماء ديال الورد، عفوا الماء ديال الزهر، الماء الزهر اللي كنستعملو في الحلويات ديالنا، و250 غرام ديال الزبده، وكاس ديال الزيت، وديك الزلفه ديال السمسم محمر باش كيعطينا النكهه غزاله، وديك فاني وديك الخماره حتى هما البنات انا عملتهم في الاول. المهم نخلط كلشي في الاول. هذه الحلوه ديال الخليط، المهم ما كتكبر ما والو باش كتجي هشيشه شويه وصافي، يعني عملت كلشي في الاول هانتوما كما كتشوفوا. هنا البنات ديك الفول السوداني اولا الكاوكاو البلدي، كل واحد كيفاش كيسميوه. المهم كنبقى ندلك بيدي، كنعجن بيدي على هاد الطريقه. المهم شحال ما عجنتي هذه ما فيهاش دقيق بزاف، هاد الحلوه هذه كنجمعوها بالدقيق شويه وصافي، يعني كما كنقولوا لا عامره بالفيتامينات. الصراحه كتجي غزاله هاد الحلوه بحال السفوف، يعني ما فيهاش دقيق بزاف، فيها الفوائد، فيها الزبيب، اللوز، الكركاع، السمسم، هادو كاملين يعني عامرين بالفيتامينات والفوائد. والحلوه الصراحه كتجي غزاله، نتمنى تجربوها. الحلوه ديال الزمان كانوا كيعملوها لنا الوالدين ديالنا ملي كنا صغار، وكطيح تبارك الله الخير. هنا البنات ديك الفول السوداني كما قلت لكم، والزلافه ديال اللوز اللي مهرمش، والزلافه ديال الكاوكاو. المهم شحال ما كان اللوز بزاف. انا اللوز البنات هنا عندي 5 دراهم ديال اللوز و 5 دراهم ديال السمسم، والكركاع كان عندي يعني كان عندي متوفر في الدار، والزبيب حتى هو 7 دراهم وقيل 7 دراهم هيدا ديال الزبيب. المهم ما كتبقامش علينا غاليه بزاف. البنات انا كنجي وانا كنضيف المكونات ديالي شويه بشويه، نتوما كما كتشوفوا اللوز ديالي بقشور ديالو محمر في المقله شويه ومقطع، يا اما ملي كيكون عندي الوقت كنقطعو بالسكين، يعني بشويه بشويه تقطعو بالسكين ديالك. ملي كتكون مزروبه دوزتو غير في الهاشوار، نتوما كما كتشوفوا باقا ما ضيفتلاش الدقيق. يعني تبارك الله كطيح هاد الحلوه هادي كتجي غزاله وكطيح لنا الخير والبركه. وشحال ما بقات في الدار يعني كتزيد تزيان، ما تخافوش منها تضيع ولا شي حاجه، حيت ما
الصراحه كتجي غزاله وشحال ما طالت كترجع مزيونه اكثر، يعني ما فيهاش شي حاجه البيض ولا شي حاجه اللي غادير. هنا الزلفه الاولى ديال الطحين دقيق، هانتوما البنات كيما كتشوفوا. المهم انا عملت معكم الطريقه كامله باش ما الطريقه تكون واضحه اكثر، ما قطعتش الفيديو باش الطريقه تجي واضحه. هانتوما البنات كنبقى شحال ما كتعجن وكتبان لكم يعني كتبان لكم يعني كتجري، يعني كيجيب لكم الله قاصحه، ولكن شحال ما عملتو الطحين دقيق وهي كتبان النتيجه، يعني كتبان باقا خصها الدقيق، يعني ديك الزبده وديك الزيت ومع ديك المكونات كاملين ديال يعني الفواكه الجافه اللوز يعني داكشي كامل كيكون كيجيب لك الله صافي قاصحه، ولكن ملي كضيف الدقيق عاد كتندمج ديك المكونات ديك الدقيق مع ديك الزبده وكتبان النتيجه. عملت الزلافه الثانيه ديال الطحين. المهم البنات هنا جوج زلايف عملت. ويمكن لكم البنات تنقصوا المكونات، تعملوا غير كاس ولا كاس مع عمرش ديال مثلا، تعملوا كاس ديال السمسم وكاس ديال اللوز مع عمرش. المهم تقدروا تضاعفوا المكونات، تقدروا تزيدوا يعني تعملوا المكونات كتار على حسب الافراد ديال الاسره ديالكم. هانتوما ملي كنشوف هيدا في يدي كنشوفها كتكور صافي ما نضيفلاش عاد الدقيق. هنا البنات صافي غادي نبقى نخلط بيدي صافي يعني ما كنشوفها صافي يعني العجين كيما بغيتو انا كنكورو في يدي كيتكور لي صافي. والبنات يعني الغريبيه عاديه تقدروا تكوروها نتوما، تكوروها وتنزلوها وتجيبوا المرشم وترشموها باللقاط ديال الحلوه ديال التمر. البنات غادي نزيد الطحين وقيله شويه، هنايا غادي نزيد شويه ديال الدقيق. هانتوما زيت الزلافه ولكن ما نزيدش كامل هاد الزلافه هادي. المهم جوج زلايف هيدا شي كاس مع مرش هذا اللي هزتني. هانتوما البنات كنعمل لها هيدا. المهم هي هشيشه كتجي. هانتوما البنات كتبان يعني العجين ديالنا كيفاش نيه. انا قلت لكم يعني فحال السفوف سلو. المهم دابا غادي نجيب الطاوه ديالي، تقدروا كما قلت لكم تكوروها وتخليوها في عاديه، وتقدروا انا البنات متوفرليش المرشم ديال هاد الحلوه ديال الخليط، يعني كيكون عندنا المرشم ديالها فحال الوريضه. انا البنات ما متوفرليش، يعني ما توفرليش في البيت، وجبت غير المرشم ديال الشهده اللي عملت معكم به الحلوه ديال قبل، يعني الحلوه ديال الدوزه حتى هي عاديه. المهم المرشم اختياري، تقدروا تجيبوا غير الكاس الا كانوا ديك الكيسان القدام فيهم ديك الوريدات من التحت، يعني على شكل وريده كتعملوا هيدا في يدكم كتكيو فيها في ديك الكاس، يعني ما كتكبر ما كتنقص ما حتى حاجه، ما فيهاش شي بزاف ديال الخماره. هانتوما البنات على شكل شهده عملتها انا. المهم نتوما لكم الاختيار، يعني تقدروا تعملوها بالمرشم ديال باللقاط ديال شنو اسمه ديال الحلوه ديال التمر كما قلت لكم، يعني كيكون عندها المرشم ديالها. هانتوما البنات قلت معكم الطريقه، كنكورها بيدنا عادي وكنرشموها. نتوما كما كتشوفوا كطيح لي، طيحات لي هنا البنات جوج ديال السواني تبارك الله، طيحات لي الخير جوج ديال السواني، وانا عملتها كبيره شويه ماشي يعني صغيره بزاف. وهنايا البنات غادي نجيب السكر ديالي، السكر كلاصي. هنا طيبته وخرجته من الفران. غادي نجيب السكر كلاصي وغادي ننزل الحلوه دي انا، يعني كاينين البنات اللي غيخليوها في الطاوه ديالها وغادي يجيبوا السكر كلاصي ويغربلوها ليها. وانا البنات اللي جبت السكر ديالي كلاصي عملته في واحد الزليفه، وبقيت كنهز الحلوه بوحده بوحده بشويه حتى تبرد الحلوه ديالنا باش ما يذوبش ديك السكر، حتى تبرد ونخليوها ونجيبوا السكر ديالنا ونبقاو نفندو فيه الحلوه ديالنا، يعني على هذا الشكل هذا. حيتاش انا في العجين ما استعملتش بزاف ديال السكر، يعني هذاك الشيء علاش فندتها بالسكر كلاصي. الا كنتو نتوما عملتو بزاف ديال السكر كلاصي عفوا ديال السكر في العجين، السكر سنيده في العجين، يعني يمكن لكم تستغناو على ديك السكر كلاصي، تعملوا غير يعني غير فوقي وصافي، يعني
تخليوها في الطاوه ديالها وتجيبو واحد المصفاط ولا واحد الغربال وتطبقو تغربلو الفوق منها. انا لا، انا كما قلت لكم يعني استعملت فحال هيدا، يعني كان نعملها موجهه يعني مكلشي. هنا البنات غادي نستمر بهذه الطريقه هذه كما قلت لكم، غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نسالي الحلوه ديالي كامله مفنده في السكر كلاصي. وكاينين اللي غيبغيها مسوسه شويه، يعني تخليوها هيداك يعني بدون سكر كلاصي ولا شي حاجه، يعني كتجي الصراحه كتجي غزاله. تقدروا تعملوها في الكويرطه، تقدروا تخليوها عاديه، هي كتجي فتيه، كتجي كدوب في الفم. نتمنى الطريقه تكون واضحه وتعجبكم هاد الحلوه هذه، حلوه ديال الزمان الجميل، كتجي غزاله بزاف. نتمنى تجربوها، الصراحه سهله ومن اول مره غادي تصدق معكم. المبتدئات غادي تصدق معكم اول مره، غير جربوها ما تخافوش. وهانتوما البنات من بعد ما ساليت الحلوه ديالي كما كتشوفوا هي في الطبيسل ديالها، ومن بعد البنات غادي نجمعها في شي سطيله. صراحه كتجي غزاله البنات. طيحات لي انا جوج ديال هاد الطباسل هادو، يعني طيحات لي يعني نقول لكم 2 كيلو ولا 2 كيلو ونص. مهم كطيح تبارك الله الخير، كطيح الخير تبارك الله، وكتجي غزاله البنات وعامره بالفوائد كما قلت لكم. حلوه كتجي غزاله بزاف، اللي يذوقها يقول لك يعني الحلوه مزيونه بحال السفوف بحال السلو كما قلت لكم. نتمنى الطريقه تكون واضحه والحلوه ديالي تعجبكم. نتمنى الاعجاب ديالكم وتجربوها على شلال للمبتدئات. تجيبوا غير 2 دراهم الزبيب، 2 دراهم اللوز، 2 دراهم الكركاع، وتعملوا غير العبار صغير وتجربوها وان شاء الله تعجبكم. وبالنسبه للزبده نتوما البنات كما كتشوفوا هنا فتحت معكم وحده يعني كتبان من داخل شنو فيها، كتبان هشيشه وكلشي باين، ديك الفواكه الجافه، الزبيب واللوز والفول السودانيه ولا الكاوكاو، السمسم، كلشي كيبان لداخل. ما كيبانش فيها الطحين بزاف، اصلا ما كيجيش فيها الطحين بزاف كما شفتوا، ما هزاتليش بزاف ديال الطحين، كتجي كتذوب في الفم. نتمنى تعجبكم وبسلامه عليكم.